شرف كيحصل على المرتبة الأولى. يا سيد شويكة كيبارك ليكم. شويكة شكرا خويا من بلاد البلاد. واش ديرة وداها وداها والله ما خلاها وداها وداها والله ما خلاها وداها وداها والله ما خلاها الله عليك الله يحفظك الله يسامحك الله فيك سي مروان مبروك عليك خويا نلعبوا عليها وجيبوها وراها طاحي وربي ونصوصاري كونوا رجال الدراري الله يحفظك طلبوا النتائج وكذا، ولكن نكون على يقين هذا اللعب اللي درت في الاخر كله الجمهور ديالي باش ما فهمتيني باش ما يمشيش كاعي وباش ما يمشيش كاعي. واش درتي لي شرف؟ لا واش درتي تيكي تاكا؟ شوف في الاخيره شوف اي واحد عنده نتائج شي نتائج مزيانه والا عنده لمسات لا ما عرفتيش تسيرها في الاخر ما غاديش نوصل للنتيجه. الاخرين اللي عليه على كل شيء احنا من اللي بان لنا الكتاب قريب لعبنا على الجزئيات ديال الضربه الاخرى وهي اللي اهلتنا. ياسين الله يحفظك شويكا والميرسا الحمد لله الحمد لله الباطيرة ديال ها هو ياسين ويوسف تا مرة ما محلين تبارك الله عليكم الله يحفظك الله يعاونكم الله يبارك فيك الله يحفظك تبارك الله كنتوا معنا الحمد لله الصربة ديال الشرف بحراوي ضربة بروميان غادي نمشيو على الصربة الثانية اللي جات دوزيام ياسين شويكا الله يحفظك اهلا اهلا خويا زكريا الله يحفظك الله يبارك فيك السلام عليكم يوسف زيد عندي سي خوادره معكم سي عبد الهادي الغني عن التعريف مول الفحل الشهير الملكي فهد الاصيل هو معكم على المباشر تحيه لعبد الحليم مضمون البلاضه وشكرا لك سي عبد الهادي. السي ميلود شي كلمه للجمهور كريم على هذا التيكي تاك اللي درتو في الاخر. مبروك على جميع الفرق المشاركه ومبروك بالاخص الفريقين الفائزين ونتمنوا حظوظ موفقه فيما يخص الاستحقاقات القادمه ونتمنوا الشرف البحراوي ولا السي محب باش ينجز واحد الانجاز اللي يكون سابق الاوان ديالو ويكون اول مره ونجيبوا شي ميداليه ذهبيه هذا العام ان شاء الله. ان شاء الله الله يسخر لكم. والاستاذ هادي شي كلمه حيت قال لهم فهد الاصيل عنده شخصيه كبيره فهد الاصيل شخصيه كبيره فهد الاصيل الله يحفظك خصم كان قوي الله يكبر بك شو عند محب تاون بيركولي يوسف شو عند محب تاون بيركولي تحيه مقدميه كامله الحيد عليا زيد السيد سيد سيد يوسف فين هو محب فين هو شو براك دين هذا فين هو سي محب شي كلمه للجمهور الكريم على المباشر على هاد المنافسه اللي درتي. صدوم الكلمات صدوم مسكين الفرحه لا توصف فرحه لا توصف الحمد لله شكرا عرفتي علاش ربي نصرك سلامة للجميع ربي نصرك الله يسهل عليك ويسهل على الجميع. لا هو زيد شي شرف شرف الحاج محب واحد كانت منافسة قوية والسلامة للجميع الحمد لله
73 وفرحوا بمقدم الداها والداها والله والداها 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 ما خلاها والداها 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 انسان متخلق وضريف لعمرة دار كيحبوا جميع الناس تحية القديم كم صاروا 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 الحمد لله وشكر لله مرحبا أخوة مرحبا مرحبا الحمد لله دخلنا عليكم باركي مسعود البارح عشينا معاكم وعشينا معاكم طعام دخلنا عليكم باركي مسعودي صاحب الخوة الحمد لله تعشينا معاكم البارح جات البركة الحمد لله دخلنا عندكم بالنية جميع المقدمية وجاب الله تيسير الله يحفظكم ويسهل عليكم الله عليكم يا مرحبا مرحبا الحاج فين هو الحاج من ضيط راس واحد واحد فين هو الحاج فين هو ترجع الله عليكم راه فرحان مسيكي راه فرحان لا توسع راه فرحان مسيكي تبارك الله عليكم وحد موفق للجميع تبارك الله عليكم والله يحفظك الله يبارك فيك الحمد لله احنا فرحانين بكم الحمد لله على السلامة سلامة للجميع مقدمية كاملين واللي ما ساعدوش الحق باش يوصل لهذاك مراكش الله سبحانه وتعالى راه كان الحمد لله الحمد لله الحاج هو بس لي الحاج بس الحاج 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 والله تجلس لي الحاج والطواشن والطواشن بارك علي بارك علي بارك علي والطواشن خلي طيبنا طواشن اليوم يلا شكرا لكم حد موفق الجميع الصراب سلامة يا كل شيء ومبروك السي شرب بحلاوي سي محب والله يسر لهم وناس مرضيين وشام جميع الشرف شام مرضيين شرف حراوي خونا طلع مراد كل شيء تبارك الله يستر لهم الله يستر لهم الله يستر لهم الحمد لله حنا نطلبوها السلامه للجميع ان شاء الله السلامه للجميع الحلقات ديالكم موفقه وتبارك الله تعطوا الجماهير لا دابا ملي كنسمعوا الجمهور كيغوت راه فهمتي كتجي واحد الفرحه زوينه للجماهير شنو ممكن تقول لنا على التاهل ديالك واحد ما يقول دايك فرحه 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 الحمد لله السلام المهم خوتي تبارك الله عليكم باش معكم هاد الصحافه هادي تبارك الله عليكم الله يحفظك والله يبارك فيك ياسين تشويق غني عن تعريف ديال الخيانة مرحبا اخو الله يبارك فيك شكرا العمار ديالنا اعطيه العصير اعطيه اعطيه العصير اعطيه اعطيه يلا الله يعاونكم الدراري تبارك الله عليكم